لعب الضربة الحرة المباشرة. صبري رحيل بيجري محمد عبد الشافي ولكن على طول، وادي اللمسة جول. ادي رزاق رزاق بيظهر في اللقطة الأولى. رزاق بيظهر في اللقطة الأولى والاتصال الأول الناجح لنادي الزمالك وللفارس الأبيض في العام الميلادي الجديد. رزاق يفتتح التسجيل ويتلقى التهاني والتحية من الجميع. ولكن بص شوف الحكاية والرواية والقصة من البداية. محمد عبد الشافي على طبق من الماس لرزاق أوموتيوسي بباطن القدم بيضع الهدف الأول والوردة الأولى للفارس الأبيض في هذا اللقاء، والهدية الأولى في عام 2012 للجماهير. ولا أسامة لأحمد شعبان. تقدم أسامة وهاخد تمريرة حلوة، وادي العرضية خطيرة ولمسة جول. نفس الجملة من الجبهة اليسرى. ولكن مروان محسن الجان الجديد والنجم الجديد ويعلن عن نفسه في لقطة حلوة وتكامل جميل واتصال سريع واتصال مثمر. احمد شعبان يطلع اسامة محمد علشان يعمل عرضية نموذجية لمروان محسن علشان يعود ببتروجيت. ادي اللقطة الحلوة والاداء السريع وخلق المساحة والتكملة والترابط. ويسيب الماتش بالمنظر ده يعني معرفش. ضربة حرة مباشرة لنادي الزمالك وعمرو حسن انذار تتلعب، واللعبة متفق عليها حلوة قوي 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 قوي. الله، انا بقول لكم قوي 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 من الاول. احمد جعفر بشكلها متفق عليه. جملة مفيدة زي ما بيقولوا في اللغة العربية. جملة مفيدة ازاي تستخدم الكرات الثابتة في احراز هدف جميل. قالت 4 لمسات متفق عليها ومتدرب عليها من الجهاز التدريبي تنتهي عند احمد جعفر عشان يحط هدف جميل. احمد جعفر، وادي ميزة الكرات الثابتة بعد 17 دقيقة من زمن الشوط الأول. بصوا متفق عليه. يا سلام، بصوا ديت بقى، يا سلام، بصوا دي بقى، يا سلام. بصوا ودي جعفر اهو، يا سلام، هدف جميل. واحد يقول لي ده عشوائي، اقول له لا مش عشوائي. من اول ما بدأت هو حاطط شيكابالا عشان يسندها، وشيكابالا رجله حلوة حطها لصابر رحيل مطرح ما هيروح بالمقاس، وصبري ما كدبش خبر، وعلى طول تروح لجعفر يحط هدف جميل. وادي تصويبه وواحد الزمالك لا شيء. بتروجيت في الدقيقه 17 من جمله حلوه من كره ثابته فاول، وهدف جميل من 3 نقلات تتلعب لشيكابالا. الجزاء كم مره عمل كده، هو عمل ضربه جزاء في انبي وراح هو ماسكها. هنشوف مين اللي هيجيبها او مين اللي هيلعبها. مش شايف انا، كلهم شبه بعض. مش يركز عليه بقى مخرجنا زي ما بيركز على حسام، لا، سايبه من كيلو بيصور. وضربة جزاء لنادي الزمالك، صفر توفيق، وهدف التعادل لبتروجيت بعد 22 دقيقة من ضربة جزاء. يحسبها على طول إيريك بيكوي، يجيبها إيريك بيكوي بعد 22 دقيقة يتعادل بتروجيت بضربة جزاء من عمرو الصفتي. إيريك بيكوي و1-1 والمباراة جميلة زي ما بقول لحضراتكم. وتقدم الزمالك بهدف جميل، ونجح خبرة وليد سليمان انه يصطاد عمرو الصفتي المندفع ويجيب منه ضربة جزاء، وشجاعة من توفيق السيد. في الشوط الثاني انقلبت تماما. واحد يقول لي طب ايه سبب الانقلاب؟ اقول له الكلام اللي ما بين الشوطين اللي قاله حسام. ما كناش في الشوط الاول بنلاقي ال3 دول هنا، كنا بنلاقي واحد بس.
في الشوط الاول ما كناش الاجناب بتتحرك، كان واقف ثابت. التغيير اللي عمله برضه حصل نوع من الانتعاشه الدفاعيه والهجوميه. وهدف لسه بقول لحضراتكم اهو، لسه بقول شيكابالا، لسه بقول لحضراتكم المباراه ماشيه ازاي، وحسين ياسر محمدي يحلن وياسر، وادي بص الحضن اللي ايه بقوه في الدقيقه، يعني في الدقيقه ايه 63. هدف جميل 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 نادي الزمالك. لسه بقول خلي بالكم الزمالك والزمالك عمل وبقوا مسوم، والادي اهو شيكابالا بيحمد ربنا على الهدف الثاني الجميل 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 من تحرك ياسر واحمد وشيكابالا. وحسام حسن قلب المباراه في الشوط الثاني. بص حضراتكم قلبها، فوتها، ومن هنا بتاعتك وحطها زي ضربه الجزاء شيكابالا. هدف جميل جميل جميل، نتيجه مدرب ما بين شوطين. واحد هيقول لي بقى ما هو كان فين في الشوط الاول؟ اقول له يا اخي بيصلح، واحد بيصلح وبيشوف، وحسام حسن صلح كتير قوي، وتعليمات يعني صرفت، وشد السجاده من تحت اقدام بتروجيت اللي كانوا بيلعبوا بثقه زياده جدا جدا. وفي الدقيقه 18 من الشوط الثاني يتقدم الزمالك بهدف جميل جميل من 3 نقلات حلوين، وبعد ما ياسر محمدي اتحرك، وبعد لما لعب كره سريعه ما بيمشيش بالكوره، وبعد لما جعفر، وكان من الاول تمريره واحده. اهي الكره السريعه هي السلاح بتاع الزمالك. هل هيكمل غانم؟ يكمل غانم. هل هيلحقها؟ لحقها غانم. يبص لجعفر ويبص لجعفر ويبص لجعفر. القضيه في الدقيقه 37. الكره السريعه هي النتاج، القضيه في الدقيقه 82، يعني في الدقيقه 37 من المباراه، و3-1، واحمد جعفر يحط الهدف الثاني. ولكن لازم نحيي احمد شيكابالا اللي جرى. بص حضراتكم اللي جرى احمد غانم، واحمد غانم ايه عاقل قوي، بص عاقل قوي، بص الراجل، وادي الراجل اعصابه حديد. 3-1. ادي احمد غانم بيعلن عن نفسه وبيبص، ولعبها وتعدي وتروح، وعدت من كمال علي عشان يحرز احمد جعفر الهدف الثالث، وهدف الطمأنينة لنادي الزمالك. واحد يقول لي يعني كده المباراه خلصت؟ اقول له لا، خلي بالكم برضه لسه بتروجيت في الدقائق اللي فاضله لو حط هدف ثاني المباراه هتتكهرب، هنشوف. انما نقدر نقول بتروجيت الشوط الاول عملت كل حاجه في نادي الزمالك ولكن بلا خطوره، والزمالك عمل كل حاجه في بتروجيت ولكن باهداف.